صباح الخير عليكم بنات، اش اخباركم؟ واش لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم اليوم شاركت معكم الصباح ديالي، ماشي الصباح المهم راه 12 هادي. المهم ولكن فقت في الصباح مشيت عند الطبيب، درت التحليله عاوتاني التحليله، ودابا جيت كنجمع الدار. هانتوما معايا، راه مازال مريضه، شوفي راه وجهي راه ما بحالتو ما حتى حاجه. المهم البنات هانتوما معايا، غتشوفوا معايا اش غادي ندير هاد الصباح. وبغيت ندير معكم واحد ساندويتش ساهل ماهل، لحقاش غادي نتغدى بوحدي، راجلي ما غادي يدخل حتى الليل، وبالليل عاد غادي نقاد العشاء باش غادي نتعشاو بجوج. سمحوا لي شحال هادي ما صورت، ولكن راكم عارفين راني كنت مريضه والله العظيم. ايوا صافي، ودابا راه الحمد لله، اللهم لك الحمد. ها حنا كنعديو، يا ربي تشافي كل مريض يا ربي. ديما كندعي مع الناس الله يشافيهم، لحقاش راه هادشي اللي داز علينا راه والله الا بزاف هاد المرضى راه والله العظيم الا كتقتل. ايوا صافي داكشي اللي كاين البنات. المهم هانتوما معايا، وفاش غادي نوجد الساندويتش ديالي باش غادي نتغدى، غادي نشاركو معاكم. غادي شوفوا واحد اللوزه مخبيه ليا في هذه، فاش غسلتها مخبيه ليا فيها. المهم البنات هذه ديال المش وحده ليها. المهم انا البنات راه فاش كنغسل المواعن كنحط كلشي فوق الطاوله هكا، ومن بعد كنهزهم كنحطهم عاوتاني هنايا، كل واحد عاوتاني وبلاصتو. ومازال عندي في الماكينه يا البنات، مازالين هذا البنات. عرفتي هاد الماكينه والله الا واعره وحق الله العظيم كتهرمش ليك. انا ما كنقدش نهضر البنات بزاف، كتجيني السخفه والله. غير كديريها في الضو وكتلوحي فيها داكشي مكسرات، اي حاجه كتوركي عليها غير هكا وكطحن لك، وكطحن راه ماشي كتهرمش، كطحن نيت كدير الطحنانيت. الله يا ربي. المهم البنات شوفوا قولوا لي واش عندكم الماريو عامر بالدويان بحال هكا، بلاتي هكا. شوفوا راه الدويان كاينين هنايا وكاينين في داك الكاس الكبير، شوفوا راه عامر هنا بالدويان. والله العظيم الله يشافي الجميع وصافي. والله راه هادشي راه بزاف. Qu'est-ce qu'il y a Maxou? Qu'est-ce qu'il y a mon poussin? Hein? شوفوا يا البنات البارح راه هرمشت، درت العصير وهرمشت هادو، هرمشت اللوز و اكاجو، اللوز ولينوا داكاجو والقرقاع. شوفوا كرجعاتهم ليا ديك الماكينه، راه كترجعهم ومازال انا زعما راه ما طحنتهمش مزيان، زعما اما راه كنت غطحنهم ليا غيوليو غيفتيو. شاطوا ليا غنقاد بهم عاوتاني عصير اليوم. وهانتوما معايا طامونجي ماكس. المهم البنات هانتوما معايا، غنمشي نخوي الماكينه بالمواعن، غنخوي الماكينه بالمواعن
خويا داكشي اللي بقى يا البنات، خويا داكشي اللي بقى. هادي غادي نركبها هادي ديال هادي ديال هادي، ها هي هادي ديال هادي. اوبا ديري ليها هوك كتحطيها خاصها تقاد. اوب وين بغيت كتسديها. انا هذه هي الكوكوط ديالي يا البنات. هذه فاش كنطيب الكوكوط ديالي، شفتها زوينه كتهنيني، لا في الحبوب لا في كل شيء كتهنيك فيه. المهم البنات هانتوما معايا غادي نسالي هذا الشيء وهانتوما معايا ونرجع لكم الى غادي نقاد لكم داك الساندويتش باش غادي يتغدى. هانتوما معايا، يلا باي باي. المهم البنات انا غادي نبدا معكم. انا بديت بهذا دوك الطروش ديال الدانت فومي، شفتوهم وراه حلال البنات، لحقاش كاينين البنات اللي تيقولوا لي اللي كيصيفطوا لي تيقولوا لي نعيمه كتاكلي زعما هذا ماشي حلال. وهذا لا يا البنات، راه كاينين محلات حلال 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 هنايا. عندي المش كيموت على هادشي. هاك يلا كول نعطيو ليه هو بعدا ياكل. المهم البنات انا غادي نقاد معكم ساندويتش وميم طون غادي نقول لكم اش فيه. وهندير هاد الخبز يا البنات، الخبز اللبناني ولا ما عرفتش تقولوا ليه. المهم غادي ناخذ هاد الخبيزه هادي، غادي نحط عليها شويه ديال المايونيز. انا كندهنها يا البنات بالمايونيز وشويه الهريسه، كيجيني بنين. عندي هاد الهريسه ديال الجابون البنات، ما تكثروهاش راه حاره. انا عزيز عليا الحار داكشي علاش. المهم البنات غتخلطوها بحال هكا. ومن بعد البنات غادي ناخذ اللبن ديالي. Attention, tu touches pas. Ne touche pas. Yalla, touche pas. Listen, il est là. Il est là. Yalla. Tiens. ومن بعد البنات عندي شلاضه غادي ندير فيها الشلاضه، الخس وعندي كورنيشون وعندي مطيشه يا البنات، شويه طريفات، وعندي البصله. عرفتي البنات راه غديروا داكشي اللي بغيتو نتوما، داكشي اللي متوفر عندكم. راه كاين بعض الخطرات انا راه كنديرو غير بلا دند، كنديرو غير بلا دند والفرماج حمر والمايونيز. كاين بعض الخطرات داكشي باش كنديرو. وعندي البنات هذا الفرماج هذا، نورمالمون انا ما كنشريش هذا الفرماج، كنشري الفرماج الاخر موزاريلا، ولكن شريت هذا الخطره قلت بلاتي نجربو. ديجا درت لي ساندويتش البارح وجاو بنان، لي تاكوس درتهم بيهم البارح وجاو بنان. وقلت اليوم غادي نكون عاوتاني غير بوحدي في الدار، علاش ما نديروش وما محتاجينش البنات الفران. هذه هي الزوينه. ها نتوما يا البنات كطيو هاد الجهه وكطيو هاد الجهه ياكو وتوركوا عليها مزيان. نسيت الملح، انا كندير شويه الملح، شويه كوكا البنات، شويه كوكا لا يجيكم حار بالملح وتقولوا دارتها بينا نايمه. وراه البنات راه مازال مريضه والله العظيم الا ربي اللي عالم بيا.
هانتوما يا البنات، ها هو طلع طاكوس. وغادي طيبوها البنات غير في هادي، غادي طيبوه غير في شنو سميتها، غير في مقله. ما محتاجينش لا هادي ديال طانيني لا حتى حاجه، المقله عاديه. غادي نوريكم الطريقه اللي كندير. بلاتي انا نحطكم هنا، لا ما غاديش تبان لكم، غادي نحطكم هنايا وغادي نوريكم الطريقه اللي كندير انا. كندير البنات المقله تسخن، كندير البنات المقله تسخن ياكو، وغادي نجيب البابيي وهاني معاكم. وكنجيب البنات هذا البابيي هذا ديال الحلوه. كتشوفي ما عندكش بزاف، انا كنقطع فيه شويه، اصلا انا راه مقطوع، شفتوا كيديروا علينا حنا مقطوع هكا، ولكن انا ما غاديش نستعملو كامل، غادي نقطع غير شويه اللي محتاجه، غادي نقطع فيه غير شويه اللي محتاجه صافي. كلشي عوج البنات، قطعتو عوج والبوطه طفات. المهم راكم عارفين والله. المهم البنات ها هي داك الباقي غادي نرجعو لبلاصتو. انا اصلا البنات ما كناكلش بزاف في النهار، كناكلها شويه، ما كتكونش عندي الشهيه بزاف والله العظيم. شوفي يا البنات، كتحطوا فيها الطاكوس ديالكم بحال هكا صافي، كديروه يسخن. راه الا سخنت المقله راه دغيا كيسخن لكم. انا كندير ليه هكا كيجيني حسن باش ما يتلصقش ليا في المقله. انا يا البنات غادي نسبق بالجهه اللي فيها هذا اللي الله يا استغفر الله، الجهه اللي فيها اللي سديت بحال هكا، اللي كتكون هذيك ملصقه فيها تمايا باش كنسبق باش كيلصق مزيان. يلا va jouer va. Max va jouer va. المهم البنات نقي هنايا وهاني معاكم. تيا ما كديروا الزيت البنات، ما كديروا حتى حاجه وكتهناو والله. ليلى ايوا يلاه هانتوما معايا البنات. حتى هو دغيا بدا كيتحمر وكيجي يا البنات راه هو منه بنين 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 والله ما تشبع منه يا البنات. راه درتو البارح اللي درتو لراجلي وقال لي راجلي بغا يديه لصحابو، قال لك ديري ليهم هذا، قال لك باش نديه ليهم لحقيت كيخدموا غير بايكيب. وصافي قلت له ان شاء الله شي نهار نديرها ليهم ويديوه يتعشاو به هو والفريت ولا شي حاجه وما يشوفهم. ايوا صافي داكشي كاين البنات. يلا خليكم معايا حتى شويه ان شاء الله. راه غبرت عليكم في الفيديو هذا ولكن راكم عارفين
رجع في الله والمرضى وهذا الشيء كامل. ايوا صافي. المهم انا عاوتاني معكم عاوتاني وراه غيبداو عاوتاني البنات يسدونا غيديروا لنا عاوتاني كونفينمون. المهم غير الله يحسن العوان وصافي وحق الله. والبنات اللي تيقولوا لي ناعمه عافاك عاودي لينا على الزواج المختلط وهذا، البنات راه ما بغيتش ندير الفيديو دابا لحقاش الا درت الفيديو من بعد راه غادي يجيوني عاوتاني اسئله وغيبقاو يسولوني عاوتاني البنات وهذا الشيء حتى يكثروا البنات وهذا تتفشى لاشين ان شاء الله وهذا وندير فيديو. وديال الشعر عاوتاني ديال الوصفه ديال الشعر وهذا اش كندير لشعري. شعري انا غادي نقول لكم اش كندير ليه، ولكن ماشي دابا، من بعد البنات كلشي من بعد لحقاش راكم عارفين كديري لي فيديو وديما الناس كيرجعوا كيسولوك عاوتاني ما كيرجعوش يشوفوا لي فيديو القدام، كيشوفوا لي فيديو ديال دابا اللي كتحطي دابا. ايوا صافي داكشي اللي كاين البنات. المهم هانتوما معايا توجد ليا الطاكوس ديالي الساندويتش ديالي وغنوريه لكم. شوفوا يا البنات، شوفوا عمركم شفتوا بحال هذا؟ ها هو واقف حدا الباب وكيغوت قال لكم حلوا لي الباب، حلوا ليه الباب. يلا فا ها هو البنات خرجتو. راه غيبقى 5 دقائق، غيبقى يا البنات 5 دقائق وغيدق عاوتاني، غيبقى يغوت عاوتاني باش نحليه باش يجي. ايوا صافي داكشي اللي كاين البنات. المهم هانتوما معايا، شفتوا معايا الصباح ديالي كي كيدوز، كنوض كنجمع بلايصتي ولكن راه ماشي الصباح هذا، ديجا فقت في الصباح ورجعت عاوتاني تكيت. المهم داكشي اللي كاين البنات. يلا باي باي عليكم حتى شويه ان شاء الله. نشوف الطاكوس ديالي فين وصل. بحال البنات والله يا البنات بنين باينه فيه بنين. صافي راه تحمر. دابا ناخذ الطبسيل ديالي كاع ما قطعت مازال الفيديو. قلت لكم قطع الفيديو طيب ساعه راه ما قطعتش مازال الفيديو. غادي نخلي الفيديو هكا، ما غنحيد منه حتى حاجه من الفيديو، غادي نخليه هكا كما صورته. ما بقى فيا البنات اللي بقى يدير سي مونطاج. ويلا غدا غادي يجيو يقادوا ليا لا فيبر. راه شي 20 يوم وحنايا ما عندناش خدامين غير بالطرواجي وهذا. شي 20 يوم ولا 15 يوم يقدر، وحنا خدامين بهذا بلا ديالنا. وعطاو لينا واحد كاتجي واحد سميتو واحد الويفي كاتجي، ولكن راه ما منه راه 000 ما كيدير حتى حاجه. صافي داكشي علاش قلت بالنقص من لي فيديو هذا قلت بلاتي نصبر حتى لغدا ان شاء الله. راه ركبوا لينا كلشي بلاتي، انا نوريكم راه ركبوا لينا كلشي. شوفوا ها راه ركبوا لينا لا بوكس، ها هي ركبوها لينا، وركبوا لينا هادي وركبوا لينا هادي حتى هي ما عرفتش كتبان لكم هاد البياسه هادي. المهم ركبوا لينا كلشي، ولكن الريزو ما دايزش. وغدا غادي يجيو يدوزو. قال لكم ما عرفت كاين شي مشكل في هنايا في السيكتور ولا ما عرفت. قالوا لك يلا قادوه. البنات راه كيجيكم ساهل البنات الا درتو في البابي بحال هكا كيجيكم ساهل باش تقلبوه، باش تقلبوه يتحمر لكم من الجوايه الاخرين من الجناب. الا كنتو بحالي عزيز عليكم يطيب من الجناب راه يجيكم ساهل. شوفوا يا البنات الورقه ما سخوناش، شفتوها. والطاكوس ديالي ها هو، غادي نوريه لكم ها هو كيجي محمر من الجناب ومن الجوايه كاملين. ها
والله الا كيجي بنين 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 بنين. ايوا يلا نخليو البيضره. انا ما كناكلش بزاف في الغدا، المهم غادي ناكل غير هذا ونشرب معاه واحد كوكا عندي، واحد القرعه ديال كوكا، واحد الكاريطه. هاك داكشي اللي غادي ناكل حتى العشيه ان شاء الله. العشيه راه درت القطبانه البنات بلاتي نوريكم. رقدت البنات، شوفوا راه رقدت الكبده يا البنات، جبت الكبده قالت لي الوالده راه زوينه وهذا، اما انا ما كناكلهاش اصلا، ولكن غادي نحاول. اصلا ما تناكلهاش ولكن غادي نحاول البنات ناكلها. انا اصلا اللحم كامل وهذا ما عنديش معاه، ولكن الحمد لله دابا نولف، خصني نولف وهذا احنا في الله. ويلا تهلاو في ريوسكم، نروح عليكم وكنبغيكم، وما تنساونيش بلايك وابوني باش تكبر القناه ديالنا ونعاونوا بعضياتنا كاملين. يلا تهلاو في ريوسكم، باي باي.